أعزائي المشاهدين، بنرحب بيكم وهنكلمكم النهاردة عن مباراتين، مباراة برشلونة وريال مدريد والأهلي وصن داونز. برشلونة والريال كانت السيطرة عن طريق جندوجان، جافي، في الهجوم عن طريق فيران لوبيز. تطلع برشلونة الشوط الأول متقدمة 1-0 وعن طريق المتميز جواو فيليكس. الشوط التاني بقى الريال، الحصان الأسود في الريال بلينجهام بيعود، بيتعادل 1-1. بيكسب الريال في الدقايق الأخيرة في الدقيقة 92 عن طريق نجم الحصان الأسود للريال الموسم ده بلينجهام. لولا بلينجهام كانت الريال في مأزق. برشلونة كده تفقد صدارة الدوري الأسباني والصدارة بتروح للريال، مع إن الدوري لسه بدري وبرشلونة قادر على العودة وإيقاف الريال بعودة ليفاندوسكي وعودة رافينيا. هنتكلم عن مباراة تانية، مباراة الأهلي وصن داونز. مباراة الأهلي وصن داونز، الأهلي في مباراة ذهاب السوبر الأفريقي بيخسر 1-0 من سان داونز وبيطلع بأقل الخسائر. يطلع من ملعب بريتوريا في جنوب أفريقيا بهزيمة 1-0 علشان يحيي أماله في التأهل إلى الدور القادم، إلى دور النهائي في دوري السوبر الأفريقي عن طريق نجومه، عن طريق حسين الشحات، بيرسيتاو، عن طريق كهربا، عن طريق رضا سليم. النادي الأهلي قادر على العودة، في مباراة العودة عنده مروان عطية، عنده ديانج، عنده عبد المنعم، عنده رامي ربيعة، عنده علي معلول، عنده محمد هاني، عنده كتيبة من النجوم قادرة على العودة في لقاء العودة في لقاء يوم الأربع في استاد القاهرة. خسارة 1-0 الأهلي بيطلع بأقل الخسائر في هذه المباراة ويتأهل للفوز في المباراة القادمة للنهائي عشان يتأهل نهائي السوبر الأفريقي. دول أهم مباراتين اتلعبوا في اليومين، برشلونة والريال والأهلي وصن داونز. أعزائي المشاهدين، لو عجبكم نوع من الفيديوهات لايك واشتراك في القناة وفعلوا زر الجرس، واسم القناة منوعات مع بوليس. ولو عجبكم الفيديو ده ممكن نعمل فيديو عن فيلم المطاريد لأحمد حاتم وطارق عماد. هيبقى الفيديو القادم إن شاء الله. أعزائي المشاهدين، شكرا.